بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. बंदाए परवरदिगारम उम्मत अहमद नबी दोस्तारे शारे आलम ताबा औलादे नबी सिद्दीक से हुस्ने कमाले मुहम्मद फारूक जिल्ले जाहो जलाले मुहम्मद